شوفوا معايا هاد ال cage d'armature اللي كنجيبوها بال grue وكيقيديوها les ouvriers بيديهم حتى كنجيبوها لاصقه مع ديك la cage اللي déjà في الحفرة ديال ال pieu، ومن بعد عادي ناسومبليوهم ب les coupleurs. ولكن في هاد الفيديو اللي بغيتك ترد ليه البال هو هاد الحفرة اللي عامرة بالماء. شنو فيها؟ فيها سيدي la bentonite. وشنا هي la bentonite؟ في les pieux forés ملي كتحفر حفره عميقة التربة كتبغي تهبط، هنا كتجي la bentonite كتدخل كتسد المسام ديال الارض وكدير واحد ال pression hydrostatique على الجوانب وكتمنع الانهيار. مع الماء هاد البانتونيت كتولي ثقيلة كتخلي الحفرة واقفة بلا coffrage. من بعد كنكوليو البيطون كيجي وكيخرج معاه واحد la boue اللي فيها هاد la bentonite من الفوق، وكنسميو هاد ال méthode هاد التقنية هادي méthode trémie. ما تنساش دير like و subscribe وبارطاجي مع صحابك.